أهلا ومرحبا بكم في قناتكم معلومة صح. أسباب الحكة عند الحامل. استخدام مستحضرات التجميل التجارية وغير موثوقة المصدر، إضافة للمواد الطبية ذات الرائحة. الحمام بمياه ساخنة جدا لأنها تؤدي إلى جفاف الجلد. استخدام الصابون العطري أو عدم غسله خلال الحمام وبالتالي تراكم الشوائب عليه، والتي بدورها تؤدي إلى الحكة الجلدية. عدم تجفيف الجسم بعد تغسيله أو الاستحمام. ارتداء ملابس ضيقة وخشنة الملمس أي غير قطنية. استخدام منظفات عالية التركيز في غسل الملابس. عدم تناول كميات كافية من المياه، فالأفضل هو تناول ما لا يقل عن 8 أكواب كل يوم حتى يبقى الجسم والبشرة رطبين. ارتداء الملابس وهي رطبة، وتحديداً المايو أو ملابس السباحة، لفترة طويلة من الزمن، لأنها تشجع نمو وتكاثر الميكروبات وتحديداً الفطريات، وبالتالي الإصابة بعدوى الخميرة. انتهى الفيديو، نرجو أن تكونوا قد استفدتم. لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وشاركونا بالتعليقات.